نقرأ قصيدة للشاعر رضا الدبيسي. مر اسمك قصيدة، القلم بيك احتار، إذا كلك ملاك احتار شكتب لك، عجز بيك الوصف بوراق خجلانات، وأنا بكل دقيقة حساب حاسب لك. يا مطلع قصيدة وغنوة 70، باسمك بالعشق رواد تكتب لك، كم ومضة غزل لعيون فدوة روح، كم ومضة غزل بعيونه لعيونه فدوة روح، باسم أول عشق تمثال تنصب لك.